انت عم تمنع امي تزور ابنها؟ ولك انا امه، امه. شو يعني ام بالله؟ ما مر علي هذا المصطلح. انت بتعرفي شيء؟ مارق عليكي مصطلح الأمومة؟ جدول أعمالك بيسمح لك تفرغي جزء من وقتك الثمين لحتى تهتمي بطفلك؟ قدرانة بهال4 سنين تقعدي جنب ابنك، تضميه، تحضنيه؟ زيارات للطفل ممنوعة وبس. انت عم تنتقم مني، انت ما عم تفكر بابننا ولا عم تفكر بمصلحته وبصحته. بس وحياة عيونك انا لأتصرف وانا بورجيك. مدام تنتظريني هون لحتى نلاقي الوقت المناسب لتفوتي. لك ابني ما في بيني وبينه غير غرفة وحدة، وماني قادرة فوت شوفه. كرمال صحة ابنك مضطرة تنتظري. يا قلبي لهالدرجة وضعه خطير؟ قلبه تعبان كتير، انتظريني. يا عمري يا آدم. ظنيت انه ام ابنك ما عاد تعني لك شيء؟ طبعا ما عاد تعني لي شيء، ومو من هلا، من زمان، من لما تخلت عنا. ليكك قلتها، من لما تخلت عنا، يعني حطيت حالك مع ابنك، كل تصرفاتك وافعالك معها بتدل على هذا الحكي. لنا اذا بتريدي، انا مو بس اب، انا طبيب. وانا طبيبه، وبظن ما في شيء بيمنعها انها تشوف ابنها. ظنيتك عن جد حبيتني، انه هي ما عاد تعني لك شيء، بس كل تصرفاتك معها بتدل على شيء واحد بس، انه عم تنتقم من حدا لسه بيعني لك كل شيء. وانا رح خليها تزور ابنها. لانا لا تكوني مثلها، لا تعملي مثلها. ما فهمت. أنا بهاي اللحظة مستعد أخسر أي حدا كرمال ابني، كرمال حالي. وانت اللي عم تعمليه هلأ بس عم يخليني أتوتر أكتر وأكتر. خليكي عاقلة وحياة عيونك مستعد أخسر كل العالم. شو؟ شو يعني يمنعك تشوفي ابنك؟ شو الشغلة على كيفه ولا البلد سايبة؟ لا حبيبتي لا، مشوار الطريق وبكون عندك. لا شو تجي؟ لا الوقت والمكان مناسبين. والله بعرف بعرف، بس يمكن وجودك يعقد الأمور أكثر ما يحلها. خلص أنا بخبرك أكيد. يلا باي. شو يا دكتور عماد؟ حققت انتصارك؟ مبسوط هيك؟ أنا ما عدت رانيا القوية، ما عدت رانيا الطموحة. أنا هلأ أم مكسورة، أم مفجوع قلبها على ابنها، أم عم تتولع. مبسوط يا دكتور؟ غرورك شبع؟ مرتاح؟ طلع فيني هيك، شوفني هيك وبس، شوفني الأم المكسورة الموجوعة. ارضي غرورك. عماد، انت أكثر حدا بيعرف قديش انكتب عمر جديد لناس على ايدي، وقديش الحمد لله ما كان في شي يوقف بوشي، بس مع آدم أنا عاجز. طمني هلا، كيف صار وضعه؟ سيء، قاعد تحت الأكسجين يا حسرتي، وإذا بنسحبه بتتعب حالته أكثر. يا عمري يا آدم. كان كل يوم بالليل قبل ما ينام يسألني عنك، ولما يفيق الصبح يقول لي كيف ماما؟ حاج عماد، حاج بكفي. ولك ابنك كان فائد لحضن أمه، وأنا قد ما عملت ما بقدر أكون أب وأم. بدي أشوفه عماد، بدي أشوفه. صح، طبيا ممنوع. عماد.